خط من هون لهون، لتحت لتحت. okay هون هيدا زي هيدا لتحت. okay okay يلا هون أخط بالألوان الحرف را متبعا اتجاه السهم. شفت هيدا السهم كيف جاي؟ بدنا نعمل خط من السهم من هون هون هون، نعمل سهم هيك جاي هيك. كيف السهم جاي؟ هون هيك. يلا اعمل مثل السهم، امشي مع السهم. وين السهم؟ امشي معه، امشي امشي.